العام الجديد وإضاعة الوقت. اعتقدت أن المشاعر السلبية حول نهاية العام تبدأ تقريبا بعد النصف الأول من العام. والكلمات المؤلمة مثل "هذا العام مضى على هذا النحو، العام ينتهي" تتدفق من ألسنتنا. ما مدى قصر طاقة البدايات مقارنة بها؟ نبدأ كلمات العام الجديد في نهاية شهر نوفمبر على أقرب تقدير، ولكن بطاقة مزدوجة. تبدأ الطاقة الأولية الإيجابية تماماً في منتصف الطريق تقريباً خلال شهر ديسمبر، وتطير في بداية العام لمدة 15 يوماً بأي طريقة تنظر إليها. لأنه لفترة طويلة، أصبحنا أشخاصاً يفكرون أكثر في أولئك الذين ليسوا كذلك، ويشككون في النهايات أكثر، وينسبون المعاني السلبية إلى الوقت المنقضي. يبدو الأمر كما لو أن الجهاز الحوفي للدماغ دائما في حالة اضطراب ضد حياتنا وجه مبتسم. ما لم يمر عام رائع، ولكن لا توجد معجزات واضحة، فإننا نحسب الموسم بدون حصاد. لأنه على الرغم من أننا يبدو أننا نهتم بالمكان الذي تطورنا فيه روحانيا، أو ما هي الهوية التي أصبحنا عليها على المستوى الشخصي، إلا أنها في الحقيقة ليست أهم موضوع لدينا. إذا لم تتحقق الرغبات التي ننقلها للكون في العام الجديد في النصف الأول من العام، ربما حتى في الربع الأول من العام، فلا أمل في الباقي، أليس كذلك؟ كأن هناك فرق بين كل هذا الوقت والوقت المتبقي، فهو 6 أشهر، والأشهر الستة الأخرى، خاصة وأن أسلافنا تخلصوا من بعض السنوات، على سبيل المثال بسبب وفاة الفيروس المقنع. على الرغم من أنه العام الذي جعلنا ننمو أكثر، كلما قل اهتمامنا بما نريد القيام به وما يجب أن نفعله، زاد الوقت الذي ننتظر فيه توقعاتنا لتغرقنا. بعبارة أخرى، فإن أفعال الوقوف والانتظار تكتب الانتصار على الجري من أجل الأحلام التي هي موضوع فعل الانتظار حتى سنوات عديدة. بدلاً من أن نقول "ما الذي أضفته لنفسي، ما الذي أضافه لي", نقول "ما لم يعطني للعام والوقت والأشخاص الذين نلتقي بهم". إن بداية المغازلة أو الشعور في موعد ما هي أيضاً قصيرة العمر، فنحن لا نغازل الشعور في قلوبنا. نحن نطارد أخطاء الشخص الآخر تجاهنا على الفور، ونطرح إمكانية النهاية أو الخسارة، ونقوم بقضم أظافرنا حول أولئك الذين لا وجود لهم، ولا نهتم بمشاعرنا. حتى عندما تسوء الأمور، فإننا نضيع الوقت عن عمد، ونأسف له عندما ينتهي، ونختنق في غضبنا. نحن منشغلون بالحفاظ على حذرنا، ليس لأن الأمور تسير على ما يرام، ولكن بسبب احتمال أن نكون مخطئين، وهي معركتنا لنكون محبوبين، لا أن نحب. ضائعة، ضائعة. مع نهاية السنين وبداية نرسم البيوت والسيارات والقلوب على الورق. نريد المال والممتلكات والحب أن يأتي. بدلاً من ذلك، لا ننوي عام سأشعر فيه بالثراء والسعادة والصحة والسلام والحب الإيجابي. لأننا نحتاج إلى أشياء ومال وأشخاص لهذه المشاعر، نحتاج دائماً إلى سيارة. ويجب أن يكون هناك دائماً مانح، وإذا حدث ذلك، فسيكون كل شيء على ما يرام. يحدث ذلك عندما لا يستخدم الشخص الذي يهتم كثيراً بنفسه وبمشاعره وأفكاره مشكلته الوحيدة بمرور الوقت.
بصرف النظر عن ذلك، يمكنه رؤية نفسه في الوقت المناسب، ورؤية مشاعره وأفكاره، ورؤية ما حصل عليه، وخلق سعادته داخل نفسه. وفقا للكثيرين منكم، كان يمكن اعتبار عام 2021 كارثة بالنسبة لي ما حدث. لكن على الرغم من كل شيء، أقول إنه وقت رائع في الموسم الذي جئت فيه. ولا أتجاهل ما اكتسبته لنفسي ووجودي. ليس لدي إثارة العام الجديد، العام ينتهي في اندفاعي. لأن الوقت هو أفضل وسيلة أستخدمها للشعور بالتحسن، وليس الأشياء والمال والحب. وأنا أجبره على خدمة هذا الغرض تحت أي ظرف من الظروف. حدد أهدافا لسنوات وشهور، وحدد التوقعات، وأضف معنى. لكن الحب لم ينتهي لأنه لم يكن هناك حب في نوفمبر، ولم تستدير الشمس لأن الصيف انتهى. ولم تنتهي أحلامك غدا لأنها لم يحدث اليوم. فقط لا تنسى أن تستسلم، ولا تنسى أن تتقدم في حياتك. ما تسميه الوقت هو أنك إذا ركضت فهذا حامل بفرص، وإذا توقفت فهذا عذر للسقوط.